عرض لمتابعي شركة سايونا ماكينة حلاقة شحن صفر قوي zero mm، ماركة سايونا الأصلية، صفر قوي للحية والتحديد وبشكل احترافي وسهل. شفرة للرسم، الشفرة تنقلب بشكل تام، مدخل شحن إضافي، وكذلك شاحنة مالتها الاعتيادية. تصميم إيطالي حديث وأنيق. تابعوا الفيديو عن طريقة استخدامها.